قومي قومي، راح يأذن. ما باقي شي من اكل البارحة، بس هاي الشوربة. شنو هذه؟ ما تكفي، بس لقمتين. السمبوسة والبورك اللي حضرتهم قبل رمضان، والله نسيت اني حضرتهم. الحمد لله، همزين اني وياك حضرناها قبل رمضان. شفتي؟ لو ما اني مصدق كان متنا من الجوع. منو حضرناها؟ اني وياك. ايش تسوين؟ قاعدة احضر سمبوسة وبورك حتى افرزنهم من رمضان، يكون سهل علينا نطلعهم ونسويهم. والله عندك خلق، ما يحتاج الا السوالف. منو ياكلهم؟ احنا ناكلهم، تعال ساعدني. اذا اكل منهم لازم اساعدك؟ اي طبعا. لا، اني ما اكل، ما اعرف اسوي. كملي وقتك. الاكل قاعدك من النوم هسه كان راح عليك الفطور.